أأحببته بعد الزواج ونسيت ماض في زماني، أم كان العرس حلوا وأنساك حتى مكاني؟ ألا تذكرين أني يوما كنت صقرا في سماك، أم ذبحت الصقر ظلما وصار الذئب يحمي حماك؟ هل بمال الذئب صرت أسعد ممن سواك، أم وجدت الذئب ذئبا لم يغيره هواك؟ قسما بمن خلق الصقور وأجرى ماءه في البحور، لن تر من الذئب قطرة من بحر وفاء الطيور. شكرا إلى هذا الذي احتل في وضح النهار مكان، وأزاحني عن عرش قلبك بعدما رآك في صوتي وفي وجداني. وهل يا ترى هو طيب مثلي أنا، أم كان مثلك ظالما وأناني؟ ماذا تقول له غدا لو لم يكن في رقتي وحناني حناني حناني؟ شكرا. قسما بمن خلق الصقور وأجرى ماءه في البحور، لن تر من الذئب قطرة من بحر وفاء الطيور.